الكلمات فهي أول معلومة وهي الكلب إذا شاف skeleton هذا راح فورا يقتله، يعني بس هسه ما شافه. شوفوا، شوف قتله، يعني شوفوا قتله. هاي أول معلومة. ثاني معلومة يا شباب هي ان الكلب اذا شاف خروف راح فورا يعني ياكلها. شوفوا شو ما اكلها. شوف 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 شباب، يعني ياكلها قبل، مثل ما تشوفون اكلها. نروح على ثالث معلومة. الكلب اذا شاف الارنب راح يقتله. شوفوا هسه راح احط ارنب وهذا كلب، راح فورا ياكل، يعني راح ياكل، صارت عليه عركة، ما ادري ليش، يعني حدثوه خوش تعديل الصراحة. فننتقل لرابع معلومة. تقدر تربي الكلب بانك انت تعطيه العظم وتقدر تلونه في ماينكرافت. شوف هسه صار صديقي، يعني اذا عارك واحد يعارك وياي، فتقدر تلونه. هسه خلينا الونه، طريقة جدا سهلة، تختار اي لون من ذني، مثلا اصفر. وين راح لك بابا حبيبي؟ تعال هنا. شوف صبغ، صبغته اعتقد. فتقدر يعني تصبغه وتقدر تربيه ويصير صديقك في ماينكرافت. المعلومة الخامسة هي ويا شباب ما ضافوا يعني ماينكرافت الكلب او الذئب، ما ضافوا اصواته، يعني ما ضافوا اصواته الحقيقية، مثل هيجي ما ضافوا هيك يعني اصوات، ضافوا اصوات كذبية. شوفوا هسه خلينا اطقه، وينه؟ شوفوا يعني صوته مو الاصلي، صوت يعني اضافين هيجي شلون ما كان. ولهنا وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى ال like والاشتراك بالقناة لأقدم لكم المزيد والمزيد. كان معكم اخوكم كرم من قناة كرام الموسوني، مع السلامة.